هاد الاجواء لاستعدادات المغاربة للعيد الاضحى، شركة صوفيا سود كتقدم لكم اضاحي ذات جوده عالية في مدينة ورزازات، اغنام مستورده مباشرة من اسبانيا للضاعه ديالنا، اللي هي حوالي 5000 راس غنم موجهة للبيع. وكنتوفروا على سلالتين، الميرينوس والفينوس. فيما يخص سلالة الميرينوس، اللي هي هذه العام الثاني على التوالي اللي كنقوموا بالتسمين والبيع ديالها، واللي متوفرة على طول السنة في الضيعة ديالنا. بالنسبة للحوم ديالها فهي متوفرة في محلات فيوندال وفيوندال ماركت. اما السلالة الثانية الفينوس، واللي هي شبيهه بالسلاله المغربية الدمان، وكتميز بنفس الخصائص ديال الدمان. واغلب هاد الاضاحي اللي مطروحة للبيع سوردناها هذه اكثر من شهرين، وعلفنا باعلاف طبيعية ومحليه بحال التبن والفصه والشعير والذرة. وكنخبركم ان الضيعة ديالنا كتوفر على الترخيص الصحي لازاغي من طرف المكتب الوطني للسلامة الصحية لونسا، واللي كتستوجب ان هاد الاغنام فور الوصول ديالها كتخضع للحجر الصحي وجميع التدابير الصحية باش نتاكدوا من السلامة ديالها والخلو من جميع الامراض. وعلى غرار السنة الماضية، وبعد ما الناس ذوقوا اللحوم ديال هاد السلالة اللي كتعتبر من اجود انواع سلالات الاغنام في العالم، لقات اقبال كبير هاد السنة، وهذا الشيء كيدل على الجودة ديال هاد اللحوم وعلى رضا الزبائن على المنتوج. وجميع الاضاحي المعروضة للبيع مرقمه بحلقة اذن وكتخضع المراقبة البيطريه اليومية. اما بالنسبة للثمن فثمن الكيلو هو 60 درهم. وكنوفروا ايضا خدمة الايواء، يعني ممكن الاضحية ديالكم تبقى عندنا حتى اليوم عرفه. وخدمه التقطيع فهي متوفرة أيضا ابتداء من أول أيام العيد بجميع محلات فيوندال ورزازات. وبالنسبة للزبناء اللي صعيب عليهم التنقل للضيعة فكنوفروا لهم نقطة بيع بمقر الشركة أمام سوق الحد بورزازات. وباش نرضوا جميع الفئات وكل شيء عيد، كنوفروا لكم عرض خاص وأضاحي ب 1900 درهم. وللإشارة لابد ما نصحوا بعض المغالطات اللي كتروج في السوق حاليا واللي كتشكك في هذه الجودة ديال هذه الاغنام المستورده وكتخلي المستهلك تالف. ومن هذا المنبر كنقول لكم اي واحد عنده شي شك يتوجه اقرب محل فيوندال يشوف ويشري ويتاكد من جوده هذه اللحوم. ومرحبا بكم وعيدكم مبارك سعيد. السلام عليكم، معكم نور الدين إيكيدر، مسؤول عن عملية بيع اغنام عيد الاضحى المبارك سنة 2024. كيف ما كتشوف هذه الاغنام اللي استوردتها الشركة ديالنا واللي لقات اقبال ذاك العام وهذا العام هذا. حنا اليوم في ضيعه agro élevage التابعة لشركة صوفيا سود، كتوفر لكم جميع الاوزان تحت شعار كلشي عيد. وبالنسبة لخدمة البيع فهي كتتم بطريقة نموذجيه وعصريه، كتختار الحولي اللي عجبك وكنعبروا لك وكنعطيو الثمن ديالك. الثمن الكيلو راه معروض للعموم، وكيبقى كل واحد وجهدو، واللي بغى يدي الاضحية ديالو كيديها واللي بغى يخليها. وكنخبركم بان كاين واحد المفاجاة هذا العام هذا ديال واحد ال promotion ديال 1900 درهم ان شاء الله، وغيكون مفاجات اخرى في الاسابيع القادمة. وبقاو على اتصال في la page فيسبوك ديالنا فيوندال باش كلشي يعيد ان شاء الله. وعيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير، ومرحبا بكم عندنا. من بعد الذبح والمراقبة. هذه هي اللحوم المستورده اللي كنقدموا للزبناء ديالنا.